أردت أن نعبر عن الحب والجسر الواصل بيننا وبين المصطفى صلى الله عليه وسلم بعبادة حين أمرنا الله عز وجل بها ابتدأ بنفسه وثنى بملائكته وأيه بنا جنا وإنسا فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جاء أبي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم وقال: يا رسول الله، إني أكثر الصلاة عليك، فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال: ما شئت. قال: أجعل لك الربع؟ قال: ما شئت، فإن زدت فهو خير. قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: أجعل لك النصف؟ قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال: أجعل لك الثلثين؟ قال: ما شئت، وإن زدت فهو خير. قال أبي: أجعل لك صلاتي كلها، دعائي كله أصرفه صلاة عليك وتسليما. قال صلى الله عليه وسلم: إذن تكفى همك ويغفر ذنبك. ألا أيها الراجي المثوبة والأجرى، وعليك بإكثار الصلاة مواطئا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا صلى الله عليه وآله وسلم.